انا مالي، انا اللي غنمشي نطلق؟ طلق بيديهم هما. بابا هضرنا معاه، قالنا راه اصلا لقيناها في بالو، لقينا الفكرة عنده في البال. انا ماشي كنحاول نقنعو، انا غير قلت له شنو كيقولوا الناس. لقينا بابا كيفكر فيها، كيقول لي انا مستحيل نبقى مع انسانه داير هادشي كامل وعاد نزيد نكمل معاها. بزاف ديال الحوايج اصلا داكشي في بالو بيناتهم. انا شنو مثلا؟ واش انا اللي غادي نمشي نرفع الدعوة ديال الطلاق ولا طلاق؟ دبر راسهم هما. انا شنو دخل لي في الطلاق؟ انا كنوصل الخبز للفران. قلتها لبابا، قلنا داكشي اللي كيتقال، حيت انا كنشوف مثلا ال commentaire فيه الطلاق الثالث، les commentaires كاملين الطلاق الثالث، الطلاق الثالث. وفعلا يعني راه ملي كتجي تشوفي وكتشوفي الوضع كيفاش داير، ما خصش غير الطلاق، راه بزاف والله. بابا ضراف، بقى كيضراف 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 حتى ولا جفاف هكا. طلاق بها. انا كنواجه عصابة، هاد الناس هادو عصابة كيتاجروا في الاولاد، في ولادهم، وكيتاجروا في رجالهم، وكيديروا الطلاق تجارة. طلاق ولا عندهم تجارة مربحة، طلاق ولا كيدر عليهم واحد الدخل شهري. هادو سريكه، هادو عصابة، هادي اسره ماشي غير هي. راكم كتشوفوا العائلة ديالها بلا ما نوضح. شوفوا يونس مسكين كيفاش كيخلص، واختها شافت، راكم عارفين، وغاديه في نفس الطريق. ولكن انا ما غنسبقش الاحداث، انا ما غنسبقش الاحداث، احنا متبعين. ولكن ما نبقاوش نهضروا بزاف، ما نبقاوش نهضروا بزاف. انا ما بغيتش نهضر بزاف، كنحاول ما امكن نسبوليك. ما قصراتش من جهدها صراحة، ما قصراتش من جهدها، وقطعت الصباط، قطعت الصباط، وماشي غير صباط واحد، وقطعت الصبابط، قطعت الصبابط. ولكن انا كنقول لها من هذا الفيديو، كنقول لها بدون جدوى مع الاسف. حيت علاش؟ حيت كتجري في الشر. لو كانت كتجري في الخير ما يمكنش الانسان كيجري هاد الجرا كامل وما ينال والو ابدا، ما يمكنش، ضروري تنال شي حاجة. ولكن مادامها كتجري في الشر مع الاسف ما غتنال حتى شي حاجة، لا مع ربي ولا مع عبده. كوني هانيه والله العظيم الا كوني هانيه على حسابي، لانك تبيضري في الخوا، كتدق الماء في المهراز. هادشي هذا غير الشيطان والتخربيق وما خلات ما دارت، ما خلات شكايات، نوعت عليا الشكايات من جميع الانواع ديالها. دابا حاليا لو كان تلقى اللي بين لها شي plan اخر عاود ويقول لها شنو دير، ما تكرهش دير. لو كان تعرفوا غير شد لها والله ما تكره ديرو. طيب على اي حال اخوتي، هي ديك قناعتها وداك الشيء شغالها. المهم حنا كنتعذبوا كيف ما قالت هي، وعدتني وكانت عند الوعد ديالها، زعما ما خالفتش الوعد ديالها. وعدتني بان غتبعني دجاجه كحلة، بان غتجرجرني في المحاكم، غتمرمدني. فعلا ها هي كتمرمدني وهي كتجرجرني. متفق معك انا، زعما كنقول لك شابو ليك، ما قصرتش من جهدها. داكشي كاع اللي خصو يدار واللي ما خصوش يدار دارتو، كلشي دارتو هي. ولكن اللي انا كيخليني نطمئن وهو ان داكشي بدون جدوى. وليت تاجر الكتروني، وليت كنعيش الثراء الفاحش، الثراء الفاحش. وليت واحد الشخصية اللي لاباس عليها في الاوهام، اما في الواقع اقسم بالله ما كنبغيش نقول هاد الهضرة هادي، ولكن دابا جابتها الهضرة. في الواقع تيقولوا الواقع ماشي هما المواقع. تصوروا معايا انا الناس تخلصوا، انا ما تخلصتش. علاش؟ اللي باعنا ال AdSense ضحك علينا وكيتحكم فيها ودا جمع كل شيء وبدل المسائل ومشات ال AdSense. برافو، برافو ليك، شابو ليك. ما قصراتش من جهدها صراحة، ما قصراتش من جهدها، وقطعت الصباط، قطعت الصباط، وماشي غير صباط واحد، وقطعت الصبابط. قالت له شنو رايك في الطلاق، زعما واش باغي تطلق؟ قال لا انا ما بغيتش نطلق. وعلاش ما بغيتش تطلق؟ علاش؟ شنو السبب علاش ما بغيتش تطلق؟ خاصك تواجهني وتقول لي علاش ما باغيش تطلقني؟ علاش؟ انت كنتي كتقول انت فرحان، انت قبل ديك الورقة اللي انا السيد اللي صيفط لك ديال الطلاق، فرحان كتقول صافي جاء وقت.